كمان أصدقائي بقدر إني أروح على الأوديو وأختار موسيقى معينة ما يكون عليها الألماسة. بمجرد ما اختارها رح اقدر اسمعها قبل ما اعمل لها اضافة للفيديو. كمان بقدر اني خفض مستوى الصوت تبعها او تبع الفيديوهات عن طريق هذا الخط باللون الابيض، ومثل ما عم تلاحظ صديقي هي عم تاخذ مساحة حاليا اكثر من الفيديو. بمجرد ما احط الماوس هون رح يتغير شكله، فبقدر اسحبه وبحطه بهذا الشكل. اذا ملاحظ انه صوت الموسيقى عالي كمان بقدر اجي لهون واتحكم بالصوت بشكل اكبر. يخرب او خرب ما بعرف صوتوني، فصار عندي مثل موسيقى بالخلفية تبع الفيديو. طبعا أنا ما بحب أني ضيف هاي الأمور خاصة بالمقاطع التعليمية، فرح أجي لهون صغرها بهذا الشكل وروح على Sound Effects. وSound Effects أصدقائي يعني المؤثرات الصوتية، يعني هي الأمور يلي بتقدر أنت إنك تحطها بين المقاطع أو أثناء حديثك عن شيء مهم. فمن هون يا صديقي بتقدر كمان إنك تضيفهم للمفضلة ورح تلاقيهم بهذا الحقل يلي اسمه Yours. فطبعا بتقدر تروح على Sound Effects وتلاقيهم، ولكن أنا حاليا مو كلهم موجودين عندي لأنه ماني عامل تسجيل دخول على البرنامج، ولكن بقدر إني شوف المؤثر الصوتي يلي أنا بدي إياه، بسحب من هون على جزء من الفيديو يلي أنا بدي أضيف عليه مؤثر صوتي وبضغط على إشارة الزائد. من هون بقدر أضغط على زر الكنترول وكبر الشاشة شوي، أعمل المؤثر بنفس الوقت يلي عم يتغير فيه المقطع مثلا، وخلينا نشوف التأثير مع بعض. عالم الأونلاين الميكروفون تبعي بهذا الشكل أصدقائي. طبعا إذا سمعان صوت الكاميرا أنا هون مختار كاميرا، فهذا الصوت بينضاف بشكل يدوي. فمثل ما عم تلاحظ يا صديقي بكل سهولة بختار الأماكن اللي بدي أحط فيها مؤثر صوتي، وبقدر طبعا اني اجي لهون واختار المؤثر الصوتي المناسب. اذا حبيت هذا المؤثر مثلا رح اضغط على اشارة الزائد وحدد المكان بالضبط يلي بدي اياه يظهر فيه هذا المؤثر كأنه بهذا الشكل، وبوزع مؤثرات صوتية على كل الفيديو. طبعا كمان بقدر اني احدد هذا المؤثر وروح لهون خفض الصوت تبعه بهذا الشكل كأنه بلش. كأنه من أهم المؤثرات يلي أنا بحب إني استخدمها مؤثر الوش، يعني هو أصلا وش. خلينا نشوف مع بعض. إذا بيجي لهون بقول له وش وإنتر فراح يطلع عندي مثلا هذا المؤثر. خليني أجي لهون أولا، بعدين أضغط على إشارة الزائد، خليني أحدد مكانه بهذا الشكل ونسمع هذا المؤثر مع بعض. كمان أنا بحب مثلا مؤثر الماوس، بيجي لهون بقول له ماوس كليك بهذا الشكل أو ماوس وإنتر، فراح يطلع عندي كل المؤثرات يلي فيها صوت ماوس. الميكروفون ده إذا كنت عم تضيف نص معين خلينا ناخذ نص بشكل سريع ونروح على الإفكت بهذا الشكل، نختار شكل معين لهذا النص. تقدر من بعدها تضغط على زر أوديو وتقول له بوب. بوب يعني مثل هذا الشيء اللي بيظهر على الشاشة يلي هو هذا الصوت. فبقدر اني احدد هذا المؤثر مع هذا النص فراح تطلع عندي هي النتيجة. الميكروفون تبعي يعني بقدر اني ارفقه مع النص او مع صورة مثلا عم تظهر على الشاشة. وهيك اصدقائي بقدر احط المؤثرات او وزعها بكل المقطع تبعي.